يلا بقى هنعمل مع بعض بسكويت الزبده بطريقه حلوه قوي قوي. انا عايزه اوريكم البسكوته، بصوا من جوه عامله ازاي. بصوا التسويه من فوق ومن تحت، مقرمشه من بره ودايبه ذوبان من جوه. بصوا عامله ازاي ومقرمشه جدا جدا من بره. بصوا، لو عايزه تعرفي الطريقه والمقادير كملي بقى الفيديو، ولا تنسوا اللايك والشير. كل سنه وانتم طيبين. هنا 350 جرام زبده طريه بدرجه حراره الغرفه، دي بتعادل كوبايه ونص. هنا هنحط عليها كوبايه سكر بودره، وهنضربها بالمضرب كهربائي كويس قوي. اهم حاجه الزبده تبقى بدرجه حراره الغرفه والسكر بودره عشان تنجز معانا. هنفضل نضرب فيه لحد ما يبقى كريمي كده زي الكريم شانتيه. لو انت ما عندكيش المضرب الكهربائي هتضربي بالمضرب السلك العادي، بس هياخد منك وقت شويه عن المضرب الكهربائي. هكمل ضرب، هو لسه شويه. بصوا لسه، انا عايزاه يبقى كريمي بطريقه حلوه قوي. هنا بعد ما القوام بقى كريمي معايا هنزل ببيضتين، بيضه. هضرب اول بيضه لحد ما تختفي وانزل بالتانية. اول بيضه اختفت هنزل بالتانية، وهحط معلقه صغيره فانيليا سايله او كيسين بودره. معايا هنا نص كيلو دقيق يعادل 3 كوبايات ونص، عليهم معلقه كبيره بيكنج باودر ما تكونش مليانه، ممسوحه. هقلبهم على بعض. هنا خلاص بعد ما ضربت الزبده كويس هي والسكر، وبعدين نزلت بالبيض والفانيليا، هنزل بقى بالدقيق عليه البيكنج باودر، ويا دوبك بنلم البسكوت، بنلم ما بنعجنش. اي بسكوتات يا دوبك بنلم كده العجين. دي البلبله اللي انا هشتغل بيها، احطها في قمع الحلواني او كيس اللي هو اللي احنا بنشكل بيه. بصوا هو ده شكلها. بص العجين هتلاقيه بيلزق، مفيش مشكله لان ده بنعمله في القمع ده غير بتاع المكن. احط الكيس الحلواني بقى وهنشكله في صاج. هشكل اهي معاكم. بصوا بينزل بكل سهوله وسلاسه. بص اهو سهل جدا. بصي حلوه قوي قوي قوي. بصي بقى لو عايزه تعملي الشكل الزجزاج الترند، بصي بتعملي كده وتطلعي. بصي بتدوسي وتطلعي كده اهو. بصي بيطلع معاكي عامل ازاي اهو. تاني اهو. بصي شايفه بنعمل ازاي، نطلع وننزل نطلع وننزل بالشكل ده. بصي الشكل بقى عامل ازاي، حلو قوي قوي. عايزه تعملي الشكل ده، عايزه تعملي الشكل العادي براحتك خالص اهو. بصوا سهل قوي قوي قوي. بصوا بيطلع معانا بكل سهوله. هنحطه بقى في فرن درجه حراره 180، يكون الفرن سابق التسخين. هياخد معانا من 10 ل 12 دقيقه ان شاء الله لما ياخد لون من فوق وتحت. خلاص خلصنا البسكوت. بصوا البسكوته عامله ازاي، تحفه قوي قوي. بصوا تسويه وشكل حلوه قوي، يعني عايزه اوريكم اصلا. بصوا جميله جدا جدا. اكسرها معاكم. بصوا روعه روعه روعه. بسكوته متماسكه من بره بصوا، وفي نفس الوقت بصي دايبه من جوه. جربي الطريقه ان شاء الله هتعجبك، واحلى لايك وشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.